كابتن اشكرك على الدعوة. لا يا معود، هذا بيتكم، انتم اخوتي الصغار اولادي. كنا مشتاقين لك. انا اكثر والله العظيم. الله يخليك. سفره دائمة ان شاء الله. الله يخليك حبيبي، يوم زواجك ان شاء الله. بشار حبيبي يا رب. كابتن لا بعد الموقف. والله على اتمنى لك الخير. عمك كان لاعب عندي بالكوت صالح. انت كبير كابتن. لا كبير انت. لا هاي الانجازات. كبير يعني خدمنا. والله كفو منك كابتن. حبيبي الله يخليك الله يسلمك. بس هذه شنو يعني الحمد لله وشكرا، ما اريد احسد نفسي ما يبين علي. بعدك شباب. انا ربعي كلهم هسه منتهين. الماج ماج والمرة والمعوض. ان شاء الله طولة العمر ان شاء الله كابتن حبيبي. احنا ما لنا علاقتنا الحكي.